كيبدا الفيلم في واحد الوكالة ديال بيع السيارات. هاد السيد سميتو دان، احسن commercial في الشركة، كل شهر كيربح بجائزة احسن موظف. المدير ديالو طلب يحط تصويرته في الموقع الرسمي ديال الشركة، ولكن دان رفض، وغنعرفوا السبب من بعد. دان رجع للدار عند عائلته، عنده ثلاثة ديال الاولاد، نينا وكايل وماكس، ومرته جيسيكا اللي كانت شاعله مع بنتها نينا حيت بغات تبدل الجامعة على قبل صاحبها. دان بغى يخرج هو ومراته باش يحتفلوا بعيد زواجهم، وطلب من ولده كايل يقابل خوه الصغير ماكس. كايل قال ليه باللي غيمشي عند صاحبه ويخرجوا التمارين، ولاح المسؤولية على اخته الكبيرة نينا. من بعد دان وجيسيكا خرجوا يحتفلوا في مدينة الملاهي، وتما غنشوفوا شي وحدين كيتفرجوا في واحد ال live ديال ولدهم كاي اللي كان مشهور وعنده بزاف ديال المتابعين، وهذا الشيء بلا خبار والديه. من بعد بجوج بيهم ركبوا ال train ودوزوا وقيته زوينة، وغيبان باللي كيبغيو بعضياتهم بزاف. دان شاف واحد البروج تما كيصور فيهم ومشى طلب منه يمسحها، خونا ما بغاش وبدا كيطلع عليه هو ومرته، وزاد خوا عليه العصير. دان في هذه اللحظة ما تسرطاتش ليه، ولكن اختار ينسحب ومشى هو ومرته للدار كاعي. الغد ليه في الصباح كنشوفو جيسيكا في la salle كدير ال boxe، وكان باين باللي باقا مقلقة من داكشي اللي طرا البارح. وتما تعرفات على وحده سميتها غوين. من بعد مشاو للقهوة وبداو كيهضروا. جيسيكا بدات كتعاود ليها على حياتها. من بعد دازت لراجلها وقالت لها باللي راجلي كنبغيه ومهلي فيا ومهلي في ولادو، ولكن هو روتيني بزاف، كيبغي يبقى غير في الدار، ما كيبغيش يسافر لحتى شي بلاصة. غوين عرفاتها باللي هي خدامه في وكالة ديال السفر وعطاتها la carte visite ديالها في حاله ما الى راجلها قرر يسافروا. في نفس الوقت دان كان في السوبر ماركت كيتقدى هو وولده، وعلى غفلة هجم عليه واحد خونا بالموس. دان دافع على راسو بطريقة احترافية وسريعة، وهنا كنعرفوا الشخصية الحقيقية ديال دان. عطى الخونه قتله ديال العصا واخا كان هاز معاه ولده، وقدر يغلبو وخلاه مغيب. من بعد خلص القضية ديالو ومشى عفطه وحده للدار، وتما حل واحد المجر سري في الدروج، جبد واحد ال sac فيه اسلحة والباسبورات، قلبهم ولقى الصلاحية ديالهم تسالات، واتصل بصاحبه وقاد ليه هو وعائلته هوية جديدة في اسرع وقت. صاحبه رفض في الاول، ولكن فاش دان عرض عليه يعطيه نص مليون ديال الدولار قال ليه هي الاولى. ومن وراها دان هز ماكس ومشى نيشان عند نينا للمدرسة، ومشى يجيب ولده من عند صاحبه، وتما حصلو كيلعب في الكراج ديالو. دان غوت عليهم بجوج يركبوا، وكان همه الوحيد هو يخرج من هذه المدينة. من ورا ما هز ولادو مشى للبلاصه فين خدامه مرتو، وتما علمهم كاملين بالمفاجاه وقال لهم باللي غيمشيو في رحله لاس فيغاس. وهما خارجين من ال parking دان بانوا ليه شي وحدين كيتسناوهم، وفاش داز واحد الطوبيس دان قدر يهرب منهم، ولكن من بعد واحد المسافة قدروا يلقاوهم عاوتاني. انا دان عرف باللي الطوموبيل فيها جهاز تعقب، مشى للبلاصه فين خدام، هز الطوموبيل في الماكينة ديال الصيانة ولقى جهاز لاصق تحت منها، حيدو وداه لصقو في الطوموبيل ديال صاحبو خدام معاه، وهكا دان قدر يتفك منهم وشد الطريق لاس فيغاس مع عائلته. جيسيكا كانت باغا تبارطاجي تصاور ديال الرحلة ديالهم في ال social media، ودان ما عجبوش الحال وجمع كاع التليفونات ولاحهم برا الطوموبيل باش ما يلقاوهمش دوك اللي تابعينهم. قال لهم هاد الرحلة غندوزوها بلا تليفونات باش نتقربوا اكثر من بعضياتنا. مرتو وولادو ما عجبهمش الحال في الاول، ولكن مورا ما ضربوا واحد المسافة بداو كينسجموا مع بعضياتهم، كيغنيو مع الموسيقى وكيضحكوا مجموعين. في الجهة الاخرى غنشوفوا واحد الراجل سميتو ماكافري ومعاه ثلاثة ديال الرجال، قلبوا الدار كاملة على اي حاجة توصلهم ليهم، ولكن ما لقاو والو. ماكافري امر الرجال ديالو يركزوا على عائلته في حاله ما الا لاحوا شي حاجة في ال social media. في الوقت اللي دان كان في واحد l'hôtel، خاد جوج ديال الغرف، شاف ولدو كال كيتصور مع وحده من les fans ديالو، وهذيك البنت لاحت تصويرته في ال social media. دان غير رايه وقال لهم l'hôtel عامر وخاصنا نكملوا الطريق. مورا ما ضربوا واحد المسافة قصيرة دان قشع ثلاثة ديال الماطريه تابعينه، مرتو وولادو كانوا ناعسين من غير ماكس الصغير اللي كان فايق. دان جهد الموسيقى باش ما يسمعوا والو وبدات المطارده. دان جبد الفردي وركب ليه كاتم الصوت، تيرا في الاول طيحو في الارض، جا الثاني شد ليه في الطوموبيل ضربوا ال casque طيحو، والثالث خلاه يتساطح مع طوموبيل اخرى، وهنا تهنى منهم كاملين وكمل طريقه. دان كان سايق الليل كامل ويلا بغى ينعس يرتاح شوية، وهما يفيقوا ولادو ومرتو وشافوا ريوسهم في واحد المدينة. في هاد المدينة كاينه جامعه اللي بغات بنته تقرا فيها، واخا هما رافضين هاد الفكرة نينا بقات كتطلب فيهم غير يشوفوها بعدا، وهما يوافقوا ومشاو مجموعين. دان وهو كيهضر مع مرتو قشع واحد خاينه مشبوه هاز واحد الباليزه في يدو. دان مشى لعندو شنق عليه وقال ليه حل ديك الباليزه، وفاش حلها ما لقى فيها والو، هو يجي واحد من وراه هاز سلاح في يدو. دان شير عليه بالباليزه وهرب للمختبر، خونا تبعو لداخل وتم شبكات بيناتهم، بقاو شحال هما مضاربين، ضربه فيا ضربه فيك، وحتى خونا كان عارف اش كيدير، ولكن دان هزو ضربه مع الحيط غيبو في البلاصة. من بعد خرج كيجري لقى مرتو وولادو كيتسناوه برا، سولهم على نينا فين مشات، قالت ليه مشات تزور صاحبتها، ولكن نينا كانت باغا تشوف صاحبها اللي كتبغيه وباغا تبدل الجامعة على قبله. من مشات عنده تصدمات فاش شافتو كيخونها مع وحده اخرى، تفارقات معاه ديك الساعة ومشات للطوموبيل. دان مع كان عيان خلاها هي تكمل السوقان. نينا عاودات ليه كلشي اللي طرا ليها واعتذرات ليه. ووعداتو باللي غترجع تكمل قرايتها، وشكراتو حيت ما عاودش هادشي لجيسيكا. مورا ما دوزو الليلة في كولورادو، اتصل دان بصاحبو ودار معاه يتلاقاو في لاس فيغاس باش ياخذ الباسبورات جداد ديال العائلة. غير وصلوا لاس فيغاس، دان خدا ليهم واحد الغرفة كبيرة، وعائلته فرحوا بزاف وعجبهم الحال فاش شافوا هاد الفخامة كاملة. دان خلاهم ومشى ينزل يتلاقى مع صحيبو ياخذ الباسبورات جداد. صاحبو سولو واش مراتو وولادو عارفين باللي سمياتهم غادي يتبدلوا وباللي غادي يخرجوا من هاد البلاد. دان قال لي باللي باقي ومعول يقولها اليوم هاد الليلة، وعطاه فلوسو ومشى يوجد راسو يخرج يتعشى مع مرتو. قبل ما يخرج وصى ولادو ما يخرجوش من لوطيل وما يحلوا الباب لحتى شي واحد، ولكن ولادو ما داروش بهضرتو ومشاو يخرجوا يتساراو. في نفس الوقت دان كيحاول يعاود لمرتو على الماضي ديالو، ولكن كل مرة كيبغي يجي يهضر كيجي شي واحد يقاطعو وما لقاش فرصة يجبد معاه هذا الموضوع. من بعد ما تعشاو ورجعوا للغرفة ديال لوطيل، شافوا ولادهم ناعسين في بيتهم وما كانوش عارفين باللي ولادهم خرجوا وغيكونوا مقصرين في واحد البطولة ديال الالعاب الالكترونية. في هذه اللحظة دان خرجوا ليه جوج كيتيروا فيه. دان قدر يتخبى في واحد ال mini bar، هز واحد القرعة ولاحها عليهم، من بعد تيرا فيهم قرطاسه لواحد صفا اليوم بجوج. ولكن فاش شاف واحد منهم شاد سلاح على مراتو، حط السلاح ديالو الارض وبقى كيطلب فيه ما يقيش مرتو حيت ما عارفه والو، وهو كيديه بالهضره لاح واحد الموج جابوا ليه نيشان في عينو. جيسيكا شافت هادشي تصدمات، مشات كتجري تقلب على ولادها، وزادت تصدمات فاش لقات المخاد في بلاصتهم. وديك الساعة تفكرات قاعة ديال الالعاب الفيديو ومشاو قاصدين ديك البلاصة، وتما كايل قدر يربح كاحسن لاعب في البطولة بحكم انه كان محترف خطير في ديك اللعبة. دان ومرتو في هاد اللحظة وصلوا للقاعه وهزوهم من تما، وصلوا لواحد البلاصة وتما دان كشف لهم الحقيقة كاملة، عاود لهم باللي كان قاتل مأجور هارب من المنظمة ديالو، ومن هذاك النهار وهما تابعينه باش ينتقموا منه. ولادو في هاد اللحظة بداو كيضحكوا عليه وكيطلعوه عليه، حتى بدا شي واحد كيتيري فيهم. دان جبد السلاح وبدا كيرد عليه، درق عائلته ومشى كيصفيها ليهم واحد بالواحد حتى تهنى منهم كاملين. من بعد داهم لواحد البلاصة امنه وبدا كيعاود ليهم على الماضي ديالو، قال لهم السمية الحقيقية ديالو هي سام، دخل الجيش فاش كانت عنده 18 عام. من بعد واحد المدة تعرف على واحد سميتو ماكافري. هذا ماكافري عنده واحد الشركة خاصة بالقتله المأجورين، كيديروا مهمات باش يصفيوها للمجرمين اللي الدولة ما قدراتش توصل ليهم. ولكن من بعد مده ما بقاش باغي ديك الحياة وقرر يهرب منه، ومن ديك الساعة ماكافري كيقلب عليه. عائلته فاش سمعوا هذا الشيء بقاو مصدومين وما متيقينش باللي 18 عام وهو كيكذب عليهم. من بعد بدا كيفرق عليهم الباسبورات وقال لهم باللي ما عندنا حتى حل من غير اننا نعيشوا في بلاد اخرى بهويات جديدة. ولادو ومرتو ما تقبلوش هادشي، لاحوا ليه الباسبورات ديالو مشاو للوطيل. وتما جيسيكا اتصلت بكوين اللي خدامه في وكالة ديال السفر وطلبات منها تقاد ليها رحله يرجعوا فيها لمدينتهم. في الصباح دان بقى كيطلب فيهم حيت خطر عليهم يرجعوا لمدينتهم، ولكن ما سمعوش ليه وشدوا الطريق نيشان عند كوين. وتما تصدموا فاش لقاوها موجده ليهم طيارة خاصة. جيسيكا شكراتها وبدات كتعاود ليها على راجلها وكيفاش كذب عليهم وخان الثقة ديالها. وكوين حتى هي بدات كتعاود ليها على واحد الراجل كانت كتبغيه وكانوا عايشين حياة زوينة، وعلى غفلة مشى وخلاها وتزوج بوحده اخرى. وقالت علاش ما نشوفش هذه اللي تزوج كيفاش دايرة. مشيت لعندها وتقربت منها، كسبت الثقة ديالها وخليتها تجي حتى لعندي. جيسيكا بدا كيدخلها الشك، مشات هزات ولادها باش يمشيو في حالهم وهو يدخل عليهم ماكافري. وهنا غيبان باللي كوين خدامه عند ماكافري من البديه، وتقربات من جيسيكا باش يجيبوهم ويشدوهم كرهائن مقابل دان. موراها مباشرة ماكافري اتصل بيه وهددوا باللي غادي يقتل عائلته كاملة الا ما طبقش الاوامر ديالو. موراها بشوية دان غيوصل للكازينو، شدوه رجال ديال ماكافري قلبوه مزيان، كتفوا ليه يديه وطلعوه نيشان لعندو. وتما ماكافري قرب لعندو وقال ليه توحشتك ولدي. وهنا غنعرفوا باللي ماكافري هو الاب ديال دان. قال ليه سنين هادي وانا كنقلب عليك وكنت اول ما طيح بين يدي نصفيها ليك، ولكن فاش شفتك كطيح رجالي واحد من ورا واحد خليتيني فخور بيك، داكشي علاش بغيتك ترجع تخدم معايا من جديد. دان وافق يرجع يخدم معاه بشرط انه يضمن السلامة ديال مرته وولادو. ماكافري قال ليه هي الاولى، وطلب واحد من رجالو يديهم لديورهم. وهما في l'ascenseur نينا وكايل بقى فيهم الحال على باهم. في هاد اللحظة جيسيكا بدات كتبدل les couches ديال ولدها وغفلات بها خونا، دارتها ليه في وجهو دفعاتو حتى طيحاتو. من بعد هزات سلاح باش يعتقوا دان. في نفس الوقت كنشوفوا دوين كتقرب من دان وكتغريه، ودان باقي غادي معاها تقدر يغيبها من عنقها. وفاش دار لقى عائلته قدامه. في نفس الوقت ماكافري حس باللي كاين شي حاجة ماشي هي هذيك، وامر الرجال ديالو يطلعوا يشوفوا شنو واقع. في هاد اللحظة دان قال لمرته وولادو يطلعوا للسطح، وعطى لولدو كال ال drone وال mic باش يعاونوا في التحركات ديالو وهبط ليهم. الرجال ديال ماكافري كانوا كيتسناو قدام l'ascenseur ولقاو واحد العلبة، وفاش قلبوها لقاو واحد القنبوله تفرقعات عليهم. في نفس الوقت دان بدا كيطيح فيهم واحد من ورا واحد، وهذا الشيء بالمساعده ديال ولدو كايل اللي كان كيقول ليه البلايص ديالهم بالضبط. في هذه اللحظة غوين فاقت من الغيبوبه، مكافرة عيط ليها وصيفطها للسطح فين كاينين عائلته. جيسيكا حاولت توقف قدامها، ولكن غوين كانت قتاله وعطات جيسيكا واحد القتلة ديال العصا، بقات غير كتلعب بها كما بغات حتى لاحتها من واحد البلاصة عالية، وتما جيسيكا غفلاتها بواحد العصا وصيفطاتها لها نيشان لكرشها، صفاتها ليها وانتقمات منها. في هذه اللحظة دان تهنى من كاع الرجال ديال ماكافري وبقى غير هو وياه مضاربين. ماكافري قدر يتغلب على ولده وهز عليه السلاح. قبل ما يتيري وصلات عائلته لعنده، وبنته نينا بدات كتطلب فيه ما يقتلوش، وقالت لي احنا مسامحينك وكنعتبروك جدنا. ماكافري تشتت الانتباه ديالو، وهذا الشيء عطى الفرصة لدان باش يضربوا الراس. من بعد عيط للبوليس وهكا غيتهناو منه بمرة. من بعد واحد المدة على هادشي دان فتح شركة خاصة كتقدم استشارات الامنية للبنوك، وجيسيكا حققت الحلم ديالها ولات مدربه رياضية في واحد المدرسة. وفي ال week-end كيتجمعوا كاملين في رحله عائلية، وهنا كيسالي الفيلم ديالنا.